السلام عليكم حبابنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. مرحبا بكم كيف ديما في قناتي وقناتكم وصفات تجميلية. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد المشروب زوين بزاف بالنسبة للناس اللي كيعانوا من النحافة وكيبغوا هكا يغلاضوا بلا ما يمشوا هكا يمشوا للصيدلية ولا هذا، يقدروا انهم يديروا وصفات طبيعية وان شاء الله غادي يلقاو عليها نتيجه. اليوم ان شاء الله البنات هذا مشروب ان شاء الله كله غني بالفيتامينات، وان شاء الله كيزيد في الوزن ولا بهذا المعنى كيغلظ. المهم الوصفه البنات اش غنقول لكم عليها راه زوينه بزاف. غادي نحتاجو فيها اولا بسم الله على بركه الله، وكيف ديما كنصلوا كامل على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نبغيكم كاملين تصلوا على النبي في التعاليق باش هكذا نتوما ان شاء الله تاخذوا الاجر. وبسم الله على بركه الله نبداو الوصفه البنات هي العدس. ماشي العدس البلدي، ماشي العدس اللي كنستعملو هكا الرومي، لان هاد العدس البنات ليه فوائد بزاف على الصحه. مزيان لينا كيف كتعرفوا انه راه مزيان حتى لفقر الدم. بالنسبه للناس اللي كيعانوا من فقر الدم كياخدوه كيحمروه ويدبوه وكيستعملوه مع الياغورت او دانون وكيعودوا ياكلوه مزيان الوليدات هكا اللي كيعانوا من فقر الدم، ولكن يكون العدس بلدي. عندنا البنات النافع، كلشي راه كيعرف النافع البنات راه ليه فوائد مزيانه بزاف على الصحه. الفوائد ديالو انه مهدئ للاعصاب ومزيان للغازات اللي كيكونوا هكا عندنا في القولون العصبي وفي المصرع. وهذا البنات الحلبه، كلشي كيعرف الحلبه البلديه البنات ماشي الروميه. اذا بغيتو تعرفوا الحلبه البلديه هي اللي كتكون اللون ديالها بحال هكا غادي الميل القهوي وكيكون فيها الحجر بزاف وكتبغي تنقيها. اما الحلبه الاخرى العاديه الروميه كتكون صفراء وما كيكونش فيها الحجر، كتكون نقيه. بالنسبه للبنات اللي كيقولوا لك بان الحلبه راه كتعطينا الريحه وهكا وما كيبغوهاش تعطي الريحه، اليوم ان شاء الله انا غادي نقدم لكم الوصفه اللي كندير انا وما كتخرجش ديال الريحه، وانا هاد الوصفه كنستعملها لوليداتي. غادي ان شاء الله تجربوها معايا وتشوفوا. غنجيبو كاس تاع الماء، ولكن البنات الماء يكون غليان يكون سخون طيب. بالنسبه للناس اللي كيفهموش هكا اللغه العربيه، المهم الماء يكون طيب غليان. كنشدوه كناخدو فيه الحلبه بحال هكا وكنخليوها البنات هاد الحلبه ساعه وهي في الماء غليان. ملي كتقعد البنات من بعدها غادي نجيبو قرعه ديال الدجاج، ماشي البلاستيك ولا كاس نتوما اللي كتستعملوا ديال الدجاج بحال هذا. غادي ناخدو البنات العدس البلدي، وكي قلت لكم ان هاد الوصفه كتورد لينا حتى الوجه ديالنا، كيعطي واحد الاشراقه البنات. ماشي غير مزيانه غير انها مزيانه تزيد في الوزن، مزيانه حتى انها كتصفي لينا الذات ديالنا من الداخل. وهاد الوصفات البنات راه ماشي غير كنجيو كنلوحهم لكم، كيكونوا مجربين. الا ما جربتهمش انا كيجربهم شي واحد اللي قريب ليا بزاف وكنشوفوا انه لقى النتيجه عليها اللي كنديرها. المهم ها هو العدس درتو، ناخد النافع حتى هو من بعد. ملي غادي تقعد ليا الحلبه ساعه غادي نصفيها وغنجيبها البنات. الحلبه من بعد ما صفيتها بعد ساعه باش ما تعطيكمش الريحه غادي نضيفها لهاد المشروب هذا صافي البنات. وكنخليو هذا المشروب غادي نعمرو عليه، انا غادي نزيد مازال نعمر عليه بالماء حتى لهنايا حتى المهم حتى الفم، خلوه حتى كيطلق. ملي كيطلق مزيان اشنو هو الطريقه ديال الاستعمال؟ الطريقه ديال كاس قبل الفطور، كاس قبل الغداء، وكاس قبل العشاء. المهم هادو هي الوصفات اللي المهم كتاخدوهم حتى من قبل الماكله وكيزيد في الوزن. نتيا بغيتي تشربيه دائما راه هاد الماء من بعد ما كيبرد راه تقدري انك اذا جاك العطش تصفيه وتشربيه في بلاصه الماء، وراه فيه منافع مزيانه. فيه منافع كي قلت لكم راه المنافع ديالو لا تحصى.
فيه العدس البلدي، عرفتو العدس البلدي غني بالحديد ومزيان لينا الجسم. والحلبه كي كتعرفوا انها حتى هي راه مفيده وكتزيد في الوزن ومزيانه وكتعطينا واحد الاشراقه للبشره ديالنا. هذا المشروب غير جربوها البنات على ضمانتي. المهم من بعد كي قلت لكم ما غادي يطلق مزيان غادي تشدوه تصفوا كاس، ومن بعد تخلوا كلشي هاد العناصر هكا في الكاس. غادي تخلوها ملي يكمل لكم الماء غادي ديروا ماء اخر غليان وتخلوه عليه. من بعد البنات كيف كتشوفوا كي قلت لكم ملي غادي يكمل لكم الماء غادي ديروا ماء اخر وتخووا عليه مده 3 ايام وتبدلوا هذيك الساعه وتبدلوا النافع، ديروا نافع جديد، عدس بلدي جديد. المهم راه ما تخافوا ولا حطيتوها كاع في الثلاجه راه تقدر انها تديكم اسبوع. المهم هذه هي وصفتنا، وصفه اليوم. نتمنى ان شاء الله البنات تلقاو نتيجه على هذه الوصفات. والله البنات لا كنعطيهم لكم من اعماق القلب. شكرا لكم بزاف على التعاليق، وشكرا للناس اللي كيتابعوني من برا من الديار الاوروبيه، شكرا لهم بزاف يا اختي، مرحبا بهم بزاف، ومرحبا بالناس اللي انضموا للقناه ديالي جداد كنقول لهم. المهم البنات كي قلت لكم مرحبا بالناس القدام ومرحبا بحتى بالجداد، الف مرحبا. نتمنى ان شاء الله هذه الوصفات ينالوا الاعجاب ديالكم، والى عجبتكم الوصفه ما تنساوليش ديما بديري لايك واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. وتبارك الله عليكم، ومع فيديو مقبل ان شاء الله. مرحبا عليكم.